ليه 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 ليه؟ ايه؟ عضتك وياه. تبي تعضني؟ تبي تعضني؟ عقب ما تعضين تسمعين؟ لا مو بانا اللي تعضينه، تسمعين؟ مو بانا اللي تعضينه، مو بانا اللي تعضينه. عضتك حرمة يا رخامة، والله ما تدافع عن نفسك، ولا لازم اطلع ابوك يدافع عنك. تقعد تهايط عليها من فوق. انزل اضربها، انزل يا رخامة يا الطقوط.